علي جاسم. علي جاسم. وين مثلت يعني بالدوري اربع فرق، الكارخ، الكهرباء، الشرطة، الجوي. هسه قول الجوية مالتك. الصراحة زوراء. للكرخ. مرات تقعد بال11، بال10:30 تتريق، ثاني وقت التمرين اذا العصر يعني تتغدى وتروح التمرين، ترجع للبيت، تبقى قاعد بالبيت، مرات تروح ويا اصدقائك. شنو باي ما نبقى قاعد بالبيت؟ والله مرات احنا ما حالنا حالة واحد، نقعد إيه؟ الصبح نتريق، نروح للتمرين، نرجع نسبح، نبدل، نطلع بالليل نتعشى برا ونرجع. اي. تلعب شنو مرات قاعد إيه، بالبيت؟ مرات تبقى بالبيت، مرات تطلع. إيه. انت تقعد بالبيت؟ انت وين بيتكم؟ تدلل؟ يعني انا سافرت ماليزيا واتمنى اسافر لها بعد مرة. ماليزيا من احلى الدول اللي يعني سافرت لها. برشلونة، اتمنى اروح لبرشلونة. رايح لها ولا لا؟ لا، رايح بس المدريد، بس مو حلوة مدريد. جير. مارتينيز. يعني تم دجاج، مرقه، هيك مرتبه. انا مشاوي، احب المشاوي اكثر شيء. 4-0، 4-0. اهم شيء نحافظ على شباكنا. 2-0. ولا واحد. ميمي. ميمي. واحد لو اثنين؟ واحد. واحد. علي جاسم. علي جاسم. يعني برشلونة ها. انا اقول سيتي واتلتيكو مدريد. برشلونة والسيتي. ولا انا اشجع برشلونة على شرط، بس انا اشوف اتلتيكو مدريد والسيتي. اقص نص، اعطي الحودي، علي جاسم وايمن. انا راح اسوي شلون الهلال من يطلع الهلال، شايفه؟ لازم نص بنص. اولا على ايمن، يعني على اجتهاداته وتحمل على ما صار بيه خطيه. تشيل شنو خطيه؟ انسان يعني قوي. انسان اقوى، لا اقوى انسان يعني شفته بحياتي ايمن.